السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. تحياتي لكم اينما كنتم. واخيرا بعد ما صدر هذا القرار صراحه انا ما استطعتش باش ندير الفيديو هنايا نظرا للعمل وهذاك الشيء ما كنساليش. المهم انا غادي نحاول نهضر لكم شويه على الخبر اللي خرج دابا. هو الحمد لله من بعد ما خرج قرار ان يكون الحجر في الفندق الناس بالنسبه لهاد الدول البرتغال فرنسا اسبانيا اللي داخله في اللائحه بي ان المغرب كتفرض على هاد الناس اللي غيجيو من هاد الدول غادي يديروا حجر فندقي. تخيلوا معايا خوتي الجاليه كاين واحد الغضب منهم. انا بعدا انا مازال ما قطعت، ولكن ما نكذبش عليكم اخوتي تصدمت واحد صدمه العمر. كنت فرحانه باغا نمشي، ولكن ملي كيوليو هكا المهم من بعد ما صدر هذاك القرار ان الجاليه اللي غادا تهبط الناس اللي ملقحين غيلتزموا غير بالبي سي ار تحليله، يعني المده تكونش المده ديالها كتجاوز 48 ساعه. هادوك غادي يجيو يدوزوا العطله ديالهم مزيان، ما غاديش يلتجئوا الحجر الفندقي او بمعنى اصح دابا راه تحول ولا منزلي. المهم غادي نبداو من هنا وغادي نكملوا اشنو كاين. من بعد ما خرج هكا الناس برزطات الشركات ديال الطيران. يعني ما نقولش لكم الناس، انا غير الاصدقاء ديالي عرفتي شحال هنايا شحال واحد مقطع هو وليداتو. كنقول لكم انا راه ماشي واحد ولا جوج، راه فاميليا، راه كاين اللي هما 5 ناس، كاين اللي هما 6، كاين اللي هما 4. راه ماشي سهل. تخيلي غير كل بلاصه فيها هذا العدد هذا وغادي يهبط الناس. الجاليه طلع ليها الدم بهذا المفهوم، طلع ليها الدم كعاد، طلع ليها الدم. بدات كتدخل الانترنت كتطالب بان الفلوس ديالها يرجعوا لها لان ما عندها حتى شي فائده. كاين الناس هنا مقطعه الطياره مقطعين باش يدوزوا العيد مع. وشوفوا غنقول لكم واحد الكلمه، انا كنت عارفه لان العيد الكبير ما يمكنش يخلوه يدوزوا هكاك فيه السيبه. انا نقول لكم عارفه غادي دار شي حاجه وغادي تمنعوا، غادي بزاف الحوايج غيخرج شي اجراء ضروري غادي يخرج. هذا الشيء راه حاجه طبيعيه وحنا مولفنا هذا الشيء. يعني ملي بدا هذا الوباء هذا ومبقيناش كنتسناو راه غادي صافي واحد القرار. يعني اليوم يخرج قرار غدا يبان واحد اخر. حنا ما كنلوموش الحكومه، ما كنلوموش القرار ديال الحكومه، حنا كنهضروا على الوباء. قد ما مطور الوباء يقدر في اي لحظه يتطور. راه هما تا هما ما كرهوش، ولكن في اي لحظه ننتظروا التغيير. يعني شي اليوم البارح خرج الخبر ديال الحجر الفندقي، اليوم خرج خبر ديال الحجر المنزلي، يعني انهم وافقوا على الحجر المنزلي. يعني غدا يخرج واحد اخر بكل بساطه، يقدر يخرج واحد اخر، يقدر بزاف التغييرات يكونوا. انا هنا كنوجه الرساله ديالي الناس اللي مازال ما قطعوش، والناس اللي مازال كيفكروا عاد باغيين يقطعوا، حيت كاين اللي خدام، كاين اللي باقي ما عندوش الوراق، كاين اللي بزاف الحوايج كيتسنى باش يوجد ليه المسائل ديالو. وكيقلبوا على البعاد، كيقلبوا الناس على البي. انا كنت جالسه مع الناس البارح باقيين كيقلبوا على البي، ومنهم انا نفس الشيء باقا ما قطعت ما والو. ولكن انا كنهضر هنا على الناس اللي صافي ديجا قطعات الحمد لله. من بعد ما كانوا غيديروا الحجر في الفندق غيكون على حسابهم. يعني الفندق غتخلصي انت لمده 10 ايام. انا ما نقدرش نحدد لكم الثمن اللي محدين، الله اعلم. انا كنت سمعت 1000 درهم، الله اعلم، ما نقدرش نقول لكم. المهم باش ما نجيبش شي حاجه من عندي. الحجر الفندقي كنتو غادي تخلصوا كل واحد. تخيلوا نتوما عائله غادي تخلصوا على بعضياتكم هذيك المده ديال 10 ايام. وقبل ما تخرجي، اولا قبل ما تخرجي غادي ديري واحد التحليله. بعدا التحليله لابد منها، هذيك التحليله ديال البيسير ملي تكوني غاده من هنا ضروري هذيك ديريها. خصوصا الناس اللي ما دايرين لا تلقيح لا والو غادي يديروا التحليله، وغادي يديروا التحليله وزائد الحجر الفندقي اللي كانوا غادي يديروا. ولكن الناس اللي ملقحين ما غادي يديروا غير التحليله صافي، ما غيديروا حتى شي حاجه. اليوم كيخرج خبر بان الشركات هي اللي كانت كطالب باش زعما يتغير هذا القرار، لان الصراحه الناس بدات كطالب بالفلوس ديالها ومن حقهم. واش انا عاطيه؟ كاينين الناس مخلصه 500، كاين اللي مخلص 1000 اورو، كاين اللي مخلص 400. بالنسبه لي اخوتي هذا راه ماشي مبلغ سهل. وعاد واحد النقطه غادي نقولها لكم اللي بزاف الناس ما راه بالاغلبيه ديال الناس راه صايفطوا لوالديهم فلوس باش يشروا العيد حتى العائله اللي هابطه. لان مثلا كاينين الناس مقطع نهار العيد او ليله قبل العيد، ما غاديش يبقى لي الوقت باش غيشري الحولي. يعني الفلوس الحولي ولا فلوس الضروبه صيفطات
شوفوا شحال ديال الخسائر اخوتي، شوفوا شحال ديال الخسائر. وانا كنقول لكم واخا يكون مثلا هاد العيد هذا مثلا انا غنمشي عائله غادي نمشي غادي نبغي نكون ندير واحد الحجر واخا دابا ولا منزلي، سمحوا لي ها هو ولا منزلي. حنا مع الخبر انه مفرح لبعض بعض الناس، خبر مفرح. انا بالنسبه لي هو خبر مفرح لهاد الناس اللي مقطعين، فعلا راه مقطعين لهاد الناس باش هما مساكن على الاقل هذيك 10 ايام يدوزها مع الفاميليا ديالو، واخا تكون في الدار المهم غادي يعيد معاهم، غادي يدوز العيد ديالو. ولكن ما تنسوش اخوتي غادي يكونوا مراقبين، عندكم يجيب لكم الله، غادي تمشيو ديروا الحجر المنزلي وغادي تجلسوا ترانكيل وتقدر تخرج وتقدر ولا تخرج حدا زنقه ولا دير. نتوما راه قبل ما غادي تدخلوا غادي ديروا الاجراءات كامله، اين بلاصه غتمشي بالعنوان، واش دار والديك واش دار هذه. المهم غيكون عليك واحد الحراسه، ضروري غتكون عليك واحد الحراسه. ما نعاودش لكم اخوتي بانك ما تفنفل لها لمده 10 ايام. واليوم التاسع كتلتزم بانك دير التحليله البي سي ار. تخيلوا معايا الناس غادي دير هنا من هنا التحليله ضروري، يعني غتخلصها من جيبك لمده 9 ايام، غدير التحليله وغتخلصها من جيبك، لان غديرها في البريفي عندك تسحب راسك ديرها في المخزن وخصوصا في المغرب. وملي تكمل الكونجي ديالك وتكون جاي خاصك عاوتاني دير التحليله. وتخيلوا اخوتي هذا الكونجي هذا غيمشي غير في التحاليل وغيمشي ما انت مفوج ما انت بتا شي حاجه. والمهم الصراحه المهم الخبر اللي فرحني بزاف هو الحجر غيكون في المنزل. هذا خبر زوين الناس. انا بالنسبه لي ما زوينش، ولكن كنقول لكم بالنسبه لي انا فرحني. علاش فرحني؟ لان كنت مع ناس البارح وفرحانين وكيهضروا بانهم غادي يمشيو ان شاء الله في المغرب، غيعيدوا مع والديهم وكلشي. وتخيلوا نتوما ملي يمشيو للفندق ومصيفطين لوالديهم الفلوس باش يشروا لهم الحولي، غيلقاو راسهم ما هما بعيد ما هما بتا شي حاجه. فين غيعيدوا في الفندق؟ انا بعدا ما بغاش تفهم ليا كيفاش غادي يديروا. وبالنسبه للاطفال اخوتي راهم معفيين من الحجر المنزلي، يعني الاطفال كنظن غير التحليله وغادي يخرجوا. هادشي اللي كاين. الحمد لله اللي داروا لهم منزلي. يعني واخا انا بالنسبه لي الناس اللي ما قطعاتش، انا بالنسبه لي كنهضر اخوتي ماشي كنجيب لكم الخبر راه انتشر، ولكن انا بالنسبه لي كننصح الناس اللي مازال ما قطعاتش. انا راه كنت ملهوفه وامي فرحانه والعائله فرحانه، ولكن اش غنقول لكم اللي مازال ما قطعش الطياره، اللي مازال ما دار حتى شي اجراء، ما خدا لا بي لا حتى شي حاجه، من الاحسن نصيحه ليا اولا، هاد النصيحه كنقدمها ليا قبل من ليكم نتوما، تحاولوا هاد العام ديروا مناقص، لان في اي لحظه يقدر يخرج قرار جديد. من الاحسن بلا ما تمشيو. انا بالنسبه لي اش من فائده؟ انا غنوض غنمشي لدار وحده، لان انا خصني نمشي. انا مثلا عندي 10 ايام مثلا، انا البلان اللي كنت دايره غادي نمشي غير 10 ايام ورجع، يعني كون موتش 10 ايام ما كنتش غادي نفوتها غير باش نشوف الدار. ولكن اخوتي انا مشيت 10 ايام ودرت فيها هذا الحجر، انا من غير والديا. انا ما كايناش غير انا غنمشي عند والديا، انا ماشي ديال راسي، انا مازال بغيت نشوف خوتي، بغيت نشوف اختي، بغيت نشوف دار ناسي. يعني خصني انا ديك 10 ايام راه خاصني نفرقها، فيها دارنا وفيها دار ناس. كيفاش انا غادي انا ما غنمشي هنا ما غيشوفونيش هادو ما غيشوفونيش هادو، وغادي نكون مبرزطه واحد التبرزيطه، ما غنخرج نفوج، ما غنقدر نخرج نتقدى كي الناس، ما غنخرج نقدر ندير حتى شي حاجه. وزائد المخسور، زائد التحاليل، تخسري من هنا وتخسري من هنا وتخسري من هنا، وانت ما شايف ما كونجي ما خلا ما كونجي ما استحمص كما كيقولوا. ومن الاحسن اللي مازال ما قطعش يحاول يتراجع ان شاء الله في راس العام او العام الجاي. نتمنى من الله ربي يرفع علينا هذا الوباء، حيت كل مره كتخرج حاجه جديده وكل نهار كيخرج قرار جديد. ما غاديش نحنا ما كنقولوش بان القرار ديال الحكومه خاطئ او كنعترضوا القرار ديال الحكومه، لان فعلا مصلحه الوطن فوق كل شيء اول حاجه.
واخا كاينه عمليه المرحبا، واخا كاين نقيس في الطيارات، واخا بزاف الحوايج ومرحبا ومرحبا ومرحبا، فوا تبان شي حاجه لا قدر الله، لا قدر الله، اولا غيشوفوا مصلحه الوطن كامله، ما غاديش يشوفوني انا باش انا نرجع لهنا، او باش انا خصني نرجع فين المقر فين ساكنه، ولا باش انا ولادي خصهم غنمنك ليهم، ولاش انا خدمتي غنبيرديها. كيشوفوا الشعب كامل، يعني مصلحه الوطن يسدوا عليك، يسدوا عليك مصلحه الوطن، يحبسوا عليك كل شيء، يحبسوا عليك كل شيء. حنا من هنا لغدا ما عارفينش شنو كاين، ومن قال اخوتي مشيتو هنا غيبداو يفرضوا تاني شروط اخرين انكم باش تدخلوا. فين غادي نوليو؟ يعني تخربيقه في تخربيقه في تخربيقه، قسما بالله. الا ملي بقيت كنفكر انا واحد اللحظه كنت غنخلي هنا نص، انا كنسميهم نصي الثاني، انا خليت ولادي الكبار وخليت مثلا مول الدار هنا ولا هادي، كيفاش غادي نديرو؟ انا غتجيني شكل، واخا غنمشي انا وبنتي ويسدوا علينا، انا ما نقدرش نخلي. يعني نصيحه خوتي، الناس اللي غادي مازال ما قطعوش الطياره، من الاحسن يتراجعوا، وان شاء الله يدوزوا الكونجي هنايا. والحمد لله اللي كاين التليفون، كاين الواتساب، نقدروا نتواصلوا، وربي اللي عالم بينا، ربي اللي عالم بينا. ولكن ما عندنا ما نديرو، حيت هذا الشيء جا فوق كل شيء. ما عندناش شي حاجه، شي تغيير نقدروا نديروه حنايا، ما عندناش شي تغيير نقدروا نديروه. الحمد لله اللي كاين الواتساب، نقدروا نتواصلوا مع عائلاتنا ونشوفوهم ويشوفونا، ونهار ربي يدير الفرج من عنده غادي نهبطوا معززين مكرمين. اما بهذه الطريقه انا عندي 10 ايام، ولا الا ما عدا الا كانوا ناس مثلا، كانوا ناس عندهم واحد شهر، شهر ونص، ديك الساعه راه 10 ايام يقدر يدير فيها الحاجه، ومن بعد يعيش الكونجي ديالو. اما كاينين الناس راه خايدين غير سيمانه، بغاو يدوزوا العيد مع والديهم مع ديك السيمانه ويطلعوا. قسما بالله الا كنعرف ناس بغاو يدوزوا على ديك السيمانه، وكاينه ناس خلصات الطياره، وكاينه ناس صيفطت فلوس العيد، صايفطوا الفلوس باش يتشرى لهم العيد ديالهم، حيت فرحانين هابطين يعيدوا مع ولادهم، والديهم ولا ولادهم. ولا راه كاينين هنا الاباء مخلين وليداتهم في المغرب ومخلين عيالاتهم في المغرب، مقطعين غير سيمانه ديال العيد، باغي يعيد مع ولادو ويرجع. تخيلوا يمشي سيمانه ما يرجعش، ولا 10 ايام يسدوا عليه. فين هو هذا العيد؟ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. المهم تبارك الله عليكم، ونتمنى الواحد يفكر ويريط مزيان، يفكر عاد يخرج يشوف راسو اشنو غيدير، فين غيحط رجليه. راه كل نهار خبر غيخرج، او كل نهار او كل 8 سوايع يخرج لكم خبر. تحياتي لكم، نتمنى تشتركوا في هذه القناه. تحيه الناس كلها كاع اللي كتعرفني واللي ما كتعرفنيش، تشارك عندي. ولا كنتي اول مره تدخل هذه القناه، مرحبا بك والف مرحبا. ونحط لكم الرابط ديال قناتي الاخرى باش تدخلوا عندي وتشوفوا. الى عجبكم محتوى، مرحبا الف مرحبا. تحياتي لكم، مرحبا عليكم.